هاد ال mécanisme ديال الايمان، انا بالنسبة ليا كاين حتى جانب اخر كيعاونني، هي كيعطيني واحد الاحساس، كيعطي الانسان واحد الاحساس ديال الانتماء، انك ما طحتيش من السقف، انك تنتمي لواحد المجموعه، تنتمي، ما نقولش المجموعه، تنتمي، اول حاجة كنتمي للخالق من الاول، انني ما غير ما سقفش، كما كنقولوا ما طاحش بيا السقف ولا قطر بيا السقف. فانا على حسب الايمان ديالي المسيحي كنامن، كنقول انني انا مخلوقه على صوره الله، انني جيت من عند الله، ان الله قال لتكن فلان وليكن فلان فانا وجدت. كنامن ان كاين العلاقه، كنامن انني ما جيتش لهذا الوقت من الزمن ولهذا الوقت عبث، لا، الخالق خلقني في واحد. فكاين هاد كيما واحد النوع ديال الانتماء وواحد النوع ديال الشراكة وديال التواصل.